السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين، كلشي مزيان. اليوم غادي نوجد معكم البقوله. كيف ما كتشوفوا معايا البقوله صحية وهذه هي الوقيته ديالها. المهم كيف ما كتشوف معايا انا البقوله راني غسلتها ونقيتها مزيان، كيف ما كتشوفوا نقيتها مزيان وغسلتها واحد 4 ديال حتى 5 ديال الغسلات باش يحيد لنا كاع داك الحص وداك التراب اللي كاين فيها. من بعد ما غسلتها مزيان شنو كندير باش كنعقمها؟ كناخذ انا الخل، هذا الخل ديال المائدة هكا، كنكبو فيها، كنكبو فوقها هكا هكا. كما كتعرفوا ان الخل راه معقم ومطهر voilà. وكنغطسها هكا في الخل، هكا كنغطسها هكا في الخل وكنخليها هكا مغطوسه لواحد نص ساعة تقريبا، ومن بعد غنقردها وغادي نخليكم معايا. غادي نبدا نقطع البقوله ديالي كيف ما كتشوفوا معايا. et voilà البنات، ها هي البقوله ديالي، انا قطعتها هكا، كنقطعها صغيور رقيق بحال الربيع. انا البنات ما كنستعملش ال hachoir، راه كاين اللي كيقطعها غير قطعه كبيرة وكيديرها في ال hachoir. انا ما كنديرش ال hachoir، كنبغي هكا يجينو هاد القطع صغيورين هكا رقيقه باش كتجي رقيقه وزوينه. وبالنسبة لل hachoir اللي دايرها في ال hachoir راه غادي كتعلك، كتولي معلكه، كتطلق هذاك الماء ديالها في ال hachoir. donc انا كنفضل نقطعها هكا كيف ما كتشوفوا معايا البنات. انا راني غير كنسلقها في الماء بحال هكا، كنخليها هكا كتسلق في الماء حتى كندير بحال هكا شوية ديال الماء مع الملح مع مليحة وكنخليها كتسلق صافي وكنوجدها. هي دابا ديك البقوله ديالي ها هي دابا تسلقات مزيان حتى نشفات من الماء، ما بقاش فيها الماء بزاف. غادا غير نصفي هاد المية هادي صافي وندير عليها الشرموله ديالها. كيف ما كتشوفوا راه جات غزاله وفتيه وطيبة، شفتوا؟ بالنسبة للشرموله ديال البقوله كيف ما كتشوفوا معايا البقوله ها هي مسلوقة ومسقطره مقاده مزيان. كنستعمل بالنسبة للشرموله عندي واحد نص حامضه، عندي الزيتون هنايا مشرمل الحار مع واحد فليفلات مزاود، وجوج روز ديال الثومه، معلقه كبيرة ديال الكمون، معلقه كبيرة ديال التحميره، معلقه صغيرة ديال السودانية، وهنا واحد الطريفات ديال الحامض مصير كيف ما كتشوفوا معايا. وعندنا الزيت الرومية والزيت البلدية هادو كيف ما كتشوفوا هنايا. غادي نزيد الزيت، غندير غير الزيت الرومية كيف ما كتشوفوا معايا. هذيك الشرموله هاني دابا غادي نخليها كتحمر هكا كتجي غزاله ما شاء الله عليها. البنات كيف ما كتشوفوا انا زدت هذاك النص ديال البقوله ياك، كما شفتوا معايا انا عصرت داك الحامض صافي، وغادا نبقى نحرك هكا حتى كيدخلها الطياب. كيف ما كتشوفوا معايا البنات ها هي البقوله ديالي ها هي كتشحر. غادا نزيد عليها دابا من بعد ما تشحرات غادا نزيد عليها هكا الزيت البلدية هكا ونحرك مزيان، خليها كتشحر في داك الشرموله. انا البنات راه ما درتش الملحة، حقاش déjà البقوله مسلوقة في الملح ومع السودانية و déjà الحامض مصير راه déjà كيكون مالح، يعني بلا ما نزيد الملحة صافي. دابا راه هي هادي كيف ما كتشوفوا معايا راه كتجي واعرة وبنينه. وهي البنات البقوله كيفاش جات غزاله رائعة صحية مع ديك الشرموله اللي قديت معاكم، كتجي زوينة وبنينه، ما تنساوش تجربوها. كيف ما كتشوفوا راه نزلت عليها واحد شوية ديال الزيت البلدية، كتجي زوينة. وما تنساوناش ب like واشتراك و commentaire. الله يعاونكم.